وش راك يا محل صغير؟ لاباس الحمد لله، وانت؟ لاباس. الله يعطيك العافية. الحمد لله. وانت بخير؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله يا رب. وراك مازلت كي بكري تعد وتكتب. نري زدت ياسر. دروكا ماشي كيما بكري كاع. بكري كنت نشوف غادون الجبل هون، وذوك نشوف حنا الجبل من هنا. الله يبارك الله يبارك. راني نشوف الدار كاع والمدار كاع واللي ما عندنا فيه خبر. الله يبارك الله. ناري وليت عملاق كبير. لاباس كاع. اي. ما انا راني سنة 23 ما خرجتش عليا. ابدا كاع ما خرجت عليا. واش؟ ما خرجت عليا، الحي ما هي معدوله ومندوخ وما عنديش المال وما دوخ مريض. حد زلط مزلوط 23 ما طاحتليش. او بعد وانت تشوف لي ترى 24. 24 شوف ترى 24. شوفها بسم الله. بسم الله. اعطيني اسمك واسم امك. عبد القادر. عبد القادر. عبد القادر. 3 6 9 12 17. زخروفه. امك زخروفه؟ اي. اسيدي عام رزق ذا ان شاء الله تاع 2024. اي نعمه من نعمات ربي، خيرات. الله نترفه معاك ما يجوني فريكات. لا ترفه ان شاء الله، واني هنا ان شاء الله. وتترفه ان شاء الله بربي ان شاء الله تترفه. هنا حسابك وخلاص. حسابي خلاص. خلاص هنا. لا زيد لي راني مهرود ياسر. نزيدك تطلع الفاتورة. فاتورة تاع الحساب تاع الزيادة. لا راه compteur électricité توا نزيد. انا اكثر من compteur تاع électricité. compteur تاع électricité يدي من عندك دراهم وانا ندخل لك دراهم. مش كيف كيف. راهم جاييني دراهم. روح راني نزيد لك روح. تزيدني دراهم؟ اي روح. ها استنى مكتوب. جداتك اسمها؟ العمرية. العمرية؟ ايه. ها استنى شوف. بوب. واش هو؟ راه تجي كروسه في ذي الايام. جاية كروسه من تاع شناوه. يا الشهر الاول يا الشهر الجوي، مانيش عارف الضبط التوقيت بالضبط. منين جيت؟ تدخل انت ما تحوسش عليها، السبحة جابتها السلام عليكم، ما تقوليش منين. جاية كروسه تاع شناوه، زينين هذو. في نهاية السنة هذه جايتك يا الشهر الاول يا الشهر الثاني، مانيش عارف. سيدي هو الفروج هذا راني نسمع فيه قبيلة ما حبش كاع يسكتوش به ذا الفروج هذا. شنو حكايته؟ الفروج راه قصته غصة. هذا راه داير لي chantage حتى من جيران يبات يعوعش، يظل يعوعش ما يسكتش وياكل لي حتى في الذراري. وما عندوش التوقيت تاع اللي يعوعش فيه، ما عارف لا مغرب لا عشاء لا عصر لا ظهر، والو ما عارف والو. والو ما عارف والو، هذا عدلي ليه ترى. عدلك ليها؟ ايه. ها استنى. هذا من عند شريته؟ شريته من السوق. ماكش عارف مولاه ولا؟ مانيش عارف مولاه، شريته من السوق. سيدي هذا راه منحوس، هذا الفروج هذا. مولاه منحوس وهو منحوس. هذا الفروج. أعوذ بالله. وهذا لازم ما يقعدش هذا الفروج. هذا الفروج هذا إلى لحق 2024. هاي. لا كروسه لا المال. هو فعلا. لازمك تتعشى به قبل ما يتعشى بك هو. هكذا. اي هكذا. ها. هذا الى لحق السنة. راه ما يشدش. يا ساحل نشد معاك انا. يا وعفرنا. انا نشد معاك ما تخافش. يلا. هي واحد العفريت جيت على يدي، ما تعرفش العدد دينا. درك نقرك في الفروج ونزيد نقرك في 600. انا خليت لك الطريق حق راهم قد دارنا ما يحسبوا منك والو. اعطيني قبل الملح اللي تاعي. قداه راه حقك. اعطيني 700. 700. ايه 700. ولا مش ياسر. لا اعطيني 700. هذا حقي انا. كي تجي كروسه راعي لي هون ما شحال قداه 500 مليون. هكذا. احسن. حساب شرع. اي شرع. بارك الله فيك صحيح. هذا حقي انا. لكن شدوا الفروج. دوك شدوا الفروج. راه ما يشدش. ساهل عندنا ساهل. هيا يلا. ساهل. هيا يلا. يلا. يا ربي. راه ما يشدش، قلت لك راه ما يشدش. لا ما يشدش. ابو لاباس بها. سمينه. هاي. زين. هذا ما يزيدش يعوعش ولا يزيد ينبح عندك. هذا نهنيك منه، من اليوم ما يزيدش ينبح والطيران نحاك. ايه عوريت ابغى هذا، وش تدير عنه؟ شخشوخه ولا طعام ولا نديروا شخشوخه. دير شخشوخه عنه. إيه، نديرو. هذا يديرها، انا على بال باللي راه جاي. كاينه منه كعاد منحوس. راه منحوس وراه جاية كروسه خيرات، كروسه من نوع تاع شنو هذا؟ على بالك شخشوخه بالدجاج العربي راها حاجة عظيمه. الله يبارك. راه زينة ياسر. زينة. زينة ياسر. صح. لا لا، زينة ياسر. وفكيتك من نحسان. ها فكيتك راني. هيا يلا يلا. 2000 2024 خارجه علي انا ابوي، ما هيش خارجه حتى على واحد اخر، خارجه علي انا. يتحوس على كروسه الشيري هذه ولا تقول لها هذا الطمع، هذا الطمع اللي فيش الطمع، هذا هو، هذا الطمع، يدور على كروسه الشيري. حط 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 عبد القادر، سي عبد القادر، حط حط حط. بسم الله بسم الله. هذا وين يخرج عليك العام تاع 2024. ان شاء الله بحاله. ها ملي هنيتك من الفروج هذا. هاي. تهني هذا. هاي واحد العفريته جيت على يدي، جيت على يدي درك. بحال راه منحوس صح ذا. حق قال يقول ها اللي جابتها السبحة هي. تهني منحوس، منحوس عليك وعلى حتى السنة ذا. ايه ثم يا المشاهدين، اللي عنده فروج عربي مضيق عنه يعيط لنا عليه في اقرب وقت، قدام تدخل السنة تاع 2024، قبل ما تدخل نقضوا عليه بربي ان شاء الله، باه ما تعود حتى مشاكل كاينه. فروج العربي راه ماهوش، راه منحس، ما تخلوش في ديارك.